ماشي قلت لي بلي راك داس شوية دراهم في الدار؟ انا قلت لك. وانت مسكينه وتحسنيه قلت لي بلي راني مربي 300 mille في البلاره تاع الحرور. هذيك بكري بكري كانت 300 mille، دروك راه 250 mille نقصت. معليش حنا بروحنا نسحقوا غير 250 mille. واري شكون حنا نسحقوا خويا تخلط لي فيها؟ انا وانت نسحقوا 250 mille باش نديرو projet تاعي بدراهمك. من الاولى فهمني واري سما شركة. لا ماشي شركة، pourcentage، يعني ندي 80% تدي 20%. سما حمار حماري وركوبي من الرول. يا خويا لا ما عجبكش الحال نزل من الحمار، راه نخدمها مع قدور. calmer روك واري، لا تبغى دير هكا، علاه انا تبغى دير هكا خويا؟ calmer روك بشوية وفهمني على هذا ال projet شوالا. نحلو فيها baby-foot للو، راني شايف وحده في السوق تاع الحمري ب 200 mille، يعطيك معاها بيدو تاع زيت محروق. صح يا والحانوت وصوالح وين غادي نديروها؟ انا تعرقل فيها من البداية. انا بن عمي ها زينيتك وصدم معايا.